السلام عليكم، شراكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير. قولوا بسم الله ونصلوا ونسلموا على رسول الله. جيت نطلع عليكم اليوم بهذا الروتين القصير، ماشي طويل بزاف وخفيف، غير باش ما نطولش الغيبة عليكم. هذا ما كان كما راكم تشوفوا هنايا، دائما مازلنا مع كما قال تنظيفات ان شاء الله شهر شعبان لاستقبال الشهر الكريم ان شاء الله. كل يوم كما موالفه نقول لكم، كل يوم نقصوا عليكم حاجة. انا اليوم راني شوية عيانه، اطلبوا لي ربي خياتي ان شاء الله ربي يعطيني القوة باش نكمل شغالاتي. كما راكم تشوفوا اليوم كان عندي شوية لهنايا، غسلت غير شوية في ال couloir لهنا، الحالة كانت تنقيقيه برك، جوزت هكايا شوية رغيوه خفيفة، ماشي كما قلت لكم المرة اللي فاتت نخدموا كما قال بعقلنا وبرزانا باش ما تكثريش تزرزيق، surtout مع هاد الايامات راه البرد الريح. ومن بعد كي كملت لهنا كامل جلست رحت ندير هادي مع العشية، رحت باش ندير العشاء تاعي. وكما كنت قاسمت معكم تاني العشايا اللي كان روز بشعيريه، وزدت معاهم les escalopes تاني مارينيتهم ودرت لهم تاني ب la crème fraîche هكذا. كما راكم تشوفوا درت شوية vermicelle، درتها تحمرت شوية في شوية مارغرين حتى دات une bonne couleur هكذا marron. نتوما ما حبيتوها تكون foncée ولا كلير شوية. ومن بعد زدت عليها الروز اللي كنت déjà شللتو bien comme il faut ونقعتو شوية في الماء، كنت مخليته واحد 10 دقائق عنده ولا 15 دقيقة، صفيته وزدتو على هذيك ال vermicelle كما راكم تشوفوا. زدت الملح، فلفل الكحل، كركم، درت لهنا تاني الكاري كان عندي، نجمة الارض، قرفة عود، زيت تانيك، يا ربي باش ما ننساش تانيك حبيبات تاع الهيل، كنت درت تانيك زوج سنينات تاع توم. تحبوا تسكرفجوهم، تحبوا تخلوهم هكذاك مجمولين، وديروا الماء تاعكم باين. هنايا ندير دايما كيله تاع روز بزوج كيلات ماء، نخلوه يغلي، نقصوا له النار ونخلوه حتى ينشف، حتى كي تشوفوه دار هذوك تقابي من الفوق. ومن بعد نحيتو بجهة، غطيتو، خليتو يكمل طيابو هكذاك. ومنا les escalopes تاني جبتهم تاني كنت مارينيتهم تاني بنفس واش درت في الروز، ومن بعد درتهم تاني قليتهم، ومع الاخر درت لهم la crème fraîche. وكما راكم تشوفوا رافقتهم بشوية شلاضه. وهذه التحلية اللي تاني كنت قسمتها معكم كان flan الفوق، الطبقة الثانية تاني كانت la chantilly، زدت لها ال banane، ومن بعد من الفوق كامل كنت درت لها كراميل، هذاك صنع منزلي تاني. اللي حبت خياتي هاد الوصفات تقول لي في التعليقات، المرة الجاية ان شاء الله نتقسمهم معاكم. هاد المرة كما راكم تشوفوا كنت عيانه شوية، كنت عمرتهم لداخل بشوية banane و chocolat، ومن برا خليتهم هكذاك شوية، خليتهم كما صحيين زعما ما فيهم شيكولا. نتمنى يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم خياتي، نتمنى ما تنسونيش ب les j'aime وال partage، ونقول لكم مع السلامة خياتي.